خفنا كثير، الضربة ما كنا يعني الضربة ما الشباب كلها صارت اسعافات ودفاع طيب المدني. الدول وين؟ الدول برا، الدول برا يعني وين؟ ها؟ دول برا وين يا عم؟ دول برا لك اطفال، هاي اطفالك، لا ارهابية لا شيء، اطفال هاي. لك شو لك وين الدول برا؟ بس عم نتفرج لك تتفرج شهيدة منه. اطفال، لا ارهابيين لا شيء. شهيدة منه رايح ارهابيين راسها ارهابيين، وين ارهابيين؟ شهيدة منه رايح راسها كله. والله ما في شيء، لا في مخرات لا في شيء هون، والله ما في، جبهة بعيدة. لك شو النظام يعني يعني نظام يهودي عمي. اطفال بيقول لك ارهابية، تحجج بارهاب، وين ارهاب؟ ما في ارهاب هون. طلع الدم، طلع اطفال. شو كنا قاعدين نحن ورفقاتي هون عم ضربت الطيارة، شوفوا الدفاتر، شوفوا الدم، وكان شو اسمه كنا قاعدين عم شوفوا الدفاتر تركوها هون وراحوا على البيت، صار ضرب والصاروخ.